الهلالي تسكرت، ماذا بينا تخدم هذيك تتحل. معمل نتاع النسيج يلزمو يتحل. معامل اللي في قصر هلال سكرت، اطردت خدامتها. عندنا المعمل تاع الصبابة اللي في ريانا تسكر والخدامة مشات. عندنا الحفصية كانت بحوانتها بالسوق نتاعها تنحات. هذا يلزم هذا يرجع الناس باش تولي تخدم، باش تولي تنتج. احنا علاش ناخذ من تركيا من غيره؟ يا سيدي انت باش تاخذ من تركيا، باهي انا نعطيك 20 وانت تعطيني، انا نعطيك 20 وانت تعطيني 20 باش تدور العزلة في تونس. احنا كي ما نعملوش هكاكا ما يتخدم، ما يصير حتى شيء. يلزمنا احنا نستوردوا ونوردوا باش احنا ولادنا تخدم. احنا لكن كي نستوردوا من برا اولادنا ماهيش قاعدة تخدم. ونحيوا اكل السماسره هذوكم اللي يخدموا ما بيناتنا، هذوك يتنحى. تو كيما سوق النحاس، ما عادش سوق النحاس، كان يعمل في النحاس صناعة تقليدية، تو ما عادش سوق النحاس، ولا الكل فروشات الكل من تركيا ومن غيره ومن طاليا ومن طاليا. عليه احنا نوجدوه سوق النحاس، نعلموا اولادنا سوق النحاس. تو كيما النيكل، تبش القهوة تبش التاي. مشيت انا كنهار قلت له عايش مدلي، قلت له عايش ولدي نحب ليه، نحب ال qualité نتاعها. قال لي هذه احسن qualité. عملت هكايا قلت بس احسن qualité كانت بكري فيها سمعتي سمعه، هذاك معروف النيكل. تجي انت تعطيني حال تحليله ولا تجيبهولي من برا. تي كانت تونس تورد معمل لامنيو، كانت ليبيا والجزائر كانوا ياخذوا من تونس، تو ما عادش ياخذوا منها، ولينا احنا ناخذوا من عندهم. نحسين، معمل نحسين تاع البلار وتاع تو ما عادش هذاك، شوف سكر ما عادش يستوردوا منه، ولينا نجيبوا من برا. الفخار كانوا نستوردوا ولا يستوردوا، كنا بكري احنا نبيعوا، احنا نبيعوا. تو احنا يلزمنا هذيك باش تدور الماكينة تولي تخدم، العجلة تولي تخدم. باهي هاو اوتيل، ها هو هنا اوتيل هنا خدمتهم قاعدين مساكن، طردوهم طرد عصبي ويعطيو فيهم في كل شهر 200,000. اش يعملوا لهم 200,000؟ واتحاد ما تفكرش. هاي هاو نجيو للاتحاد، الاتحاد يقوم شوية ويشوف المعامل ويشوف الشركات باش العباد تخدم على رواحها، تخدم على رواحها. تي تو ماهوش وقتها. هاي انت كنت بكري قالوا لك ما تتحركش، تتحرك نحيوك من بقعتك، تعمل هكايا تو نشوفك. تو هالعباد احرار، تو ربي يفضل لنا الرئيس، تو يلزم العجلة تو تدور. يلزمك اتحاد، يا اتحاد تفكر مواجهك، تفكر اخدم، مش تخدم على مصلحة الفلوس، تخدم خرج. كان بكري هاو شو يقولوا اتحاد والخدام يمشيوا للشركة يقولوا له شركتك تنتج، زاد في الانتاج، يقولوا مي، يقولوا له راك باش تعطي لخدامتك، باش تعطي للخدام. الخدام يكون يعرف، عرفه وين درا ينتج، النتج هذاك يلزم باش يتزاد عليه، وإذا يلقاه هو هذاك الانتاج نتاعو، وقت يمشي له نتاع الاتحاد يقول له راهو رئيس الشركة نتاعكم هكا هاي تنتج، راهو هكا وهكا، ما زادتش حتى شيء، منين باش يعطيك؟ يولي الخدام يسمع ويخدم. اما كي يلقى هذاك يقول له برمشي اعملوا اضراب، برمشي اعملوا، احكي ساعة مع الخدام واحكي مع المدير نتاع الشركة نتاع المعمل هذاك اللي توا برشا معامل مسكره. علاش؟ شكون سببها؟ سبب الاتحاد، خاطر الاتحاد ما حكاش مع العمال وما حكاش مع مدير نتاع المؤسسة ذيك، وكان حكى معاه شافوا انت تنتج وقاعد تزيد في الانتاج نتاعك، يلزمك تخلص الخدامة. ماهوش ينتج وقاعد هو النتيجة نتاعو هما عليك تقول للخدامه اصبروا عليه شوية باش هو ينتج، وقت ينتج يعطيكم فلوسكم. يعطيكم فلوس. اما انت توا كيما هذوما مساكن قاعدين من الصباح يتمنيوك عليهم، عندهم تويك قال لك محامي نتاع اتحاد. ايه وين المحامي نتاع اتحاد؟ ما عملوا حتى شيء، مع المحامين ما عملوا حتى شيء. برا شوفوا تيل l'amicale اللي هو تاع اتحاد اللي خذاه جنيح، شنو اللي عملوا للخدام؟ تطريده اصفي، ما عملوا حتى شيء. هاكا في الخلاق خالي حالته حليله. هذاك علاش ما يتقدش؟ هذاك نتاع اتحاد علاش ما يتقدش؟ هذاك علاش ما يخدمش؟ ها خلوه علاش؟ على خاطر سي جنيح، على خاطر هو واسع، خاطر هو ينجم ينحي الخبزة من فم هذاك. علاش احنا نخليوه؟ يا سيدي اخدموا على رواحكم وسكروا فيكم، ما تحلوش فيكم باش تاخذوا الخبز. قلبة الذل ما تعملوهاش، خاطر هذيك ربي ما قالش بيها، الخبزة هذيك ما قالش بيها. قالك يلزمك تاخذ بعرق جبينك، يلزمك تاخذ مع المسكين القليل، مع الخدام، الخدام اللي مسكين باش يسعى لاولاده. تو كيما هذوما اللي في l'hôtel مساكن عندهم خدام، عندهم اولادهم يا كريم، منين باش يجيبوا؟ تعطيه انت 200,000 منين تجيه؟ منين باش يمشي؟ باش يتلز يعمل 100 حاجة وحاجه زايدة. هذا يقول يا بنتي يا وزيره تلفتوا شوية الحكاية، مش باش يجي، خاطر هما معاك، الشعب معاك ومع الرئيس نتاعو مأيدينكم في كل شيء، اما شوية منا وشوية منا. هو يتلهى بالخمج اللي خلوه هما والدنيا قلبوها، وانت عايش بنتي تلهى بالزوالي، تلهى بالواحه، تلهى على خاطر هما كل ما يعمل حاجة حرام عليه. هاكا كيما الحوانت اللي عاملينهم هاكا تسكروا، خرجوا اكل الفرته اللي فيه وخذته الدولة. قد ما سرقوا قد ما عملوا وخذته الدولة، خرجوا بيديهم على روسهم. فلوس الحرام ما تثمرش، عرق ذاك عرق الخدامة ما ربي سبحانه ذاك عمل لهم الشيء ذاك، قد ما حطوا وقد ما عباو وقد ما عملوا تخرجوا، كيما الزيت كيما الخضرة كيما كل شيء، الكل خرج دفعوا الفلوس، ولكن خرجوا هما بلاش فلوس، خاطر رزق حرام، وكان رزق حرام راهم يا ربي مبارك لهم فيه.